بنربي عليها العيال. هند بتقول ازاي اتعامل مع بنتي ال6 سنين، شخصيه عنيده وقويه من غير ما اثر عليها بالسلب وفي نفس الوقت تسمع الكلام. جميل جدا، السؤال ده رائع، يعني كتر خيرك، يعني انت كده ما شاء الله، انت بتراعي ان البنت عندها شخصيه. ده معناه ان انت كنت ماشيه معاها في ال3 سنين الاولانيين بالراحه، يعني مش مفيش صدام جامد او مفيش عنف ولا قسوه. طب تمام. ازاي بقى هي عنيده وقويه عايزاه تسمع الكلام؟ عايزاه تسمع الكلام في ايه؟ في حاجه اسمها الاقناع، فن الاقناع، والاطفال الصغيرين بيجوا جدا بفن الاقناع، اللي هو ايه؟ اقعدي حللها في الحاجه. ما بيقولك الدوي على الودان امر من السحر، اللي هو ايه؟ تقعدي تزني على ودنها كده وتقولي لها ايه؟ هي رافضه حاجه معينه، رافضه الحضانه. اولا اعرف الاسباب، هنرجع تاني ليه انا ما اعرفش هي مش عايزه تسمع كلامك في ايه، بس هنرجع تاني ايه؟ نقول مثلا لو رفضت الحضانه او رفضت المدرسه هتعملي معاها ايه؟ الاول اسمع منها ايه اسبابك، يعني الحوار حلو جدا. انا في هذا التوقيت المفروض اعلم ابني او بنتي فن الحوار، اللي هو ايه؟ انا اسمعك، هسكت خالص لحد ما تقول كل اللي نفسك فيه، اللي هو فن الحوار، آداب الحوار. اللي هو ايه؟ اسمع وبعدين ايه؟ اجي بعد كده ارد. طب يجي يقاطعني يقولك لا ما حصلش وانا لازم اتكلم. طب مش انا سمعتك؟ طيب اسمعني انت الاول وبعدين رد. فهنا ايه؟ انا هنا بعلم ابني آداب الحوار. شفتوا ازاي بقى؟ باني انا ببقى انا ايه؟ اسمعه الاول واسيبه يطلع انفعالاته كلها، وبعدين ابتدي ارد عليه نقطه. تمام؟ احنا قلنا اللغه هنا مكتمله، فلازم علشان اللغه مكتمله لازم استخدم معاه الحوار مهما كان. ممكن يكون ما بيقفش على حيله، يعني بتلاقي ايه؟ ركزي جدا على انك تعرفي سمات ابنك، اللي هي الفروق الفرديه بينه وبين الاطفال. هتلاقي في الولد دايما بيبقى حركي، اللي هو ايه؟ بيسمعك وهو مش راسي. ما تركزيش بقى، ما تسيبيش انت بقى الحوار وتقعدي له. اقعد ربع ايديك، احنا هنتكلم في كلام مهم، لازم تكون باصص في عينيا، او انت وانا بتكلم لازم تكون باصص لي كويس، لازم تكون مؤدب وما بتعملش حركات ببقك وايدك. لا ده ما ينفعش مع الولاد على فكره، اوعي ده ما ينفعش مع الولاد. ايه اللي ينفع مع الولاد؟ يبقى قاعد بيكلمك كده عمال يعمل كده برجليه. ماما اصلا النهارده مش عارف ايه. هي مش قله احترام، هو مش قادر. الطفل عنده طاقه حركيه عاليه جدا، عامل زي الزنبلك، عامل زي النسناس. ماشي؟ هل شفتي نسناس بيسيب الشجره؟ يعني ماسك من شجره لشجره. هل كده النسناس مش بيتفاعل مع بقيه النسانيس وبيتكلم معاهم؟ لا، بيتفاعل وبيتكلم، وهي دي لغه الحوار ما بينهم. امال ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان دي سماته الشخصيه، سمات الصبيان عموما على فكره بقى، عشان تكونوا فاهمين ان ايه؟ الحركه الدائمه. طب سمات البنات، تقعد تلعب في شعرها، تقعد تظبط في هدومها، تقعد مش عارفه تلعب بصوابعها. طرقعه الصوابع دي اخترعوها البنات. ماشي؟ تقعد تعمل حركات بايديها. اصل يا ماما انا مش عارفه ايه. ممكن لو هي متعوده انها تحط ايديها في بقها تفضل تعمل كده. تمام؟ شعرها ده تلفه على صوابعها، حاجات كده. تيجي الامهات بقى تسيب الحوار خالص وتسيب الدنيا وتمسك في السمات بتاعه الطفل، اللي هو ايه؟ كل طفل له حركه معينه كده بيبقى متعود عليها من صغره. فهي سايبه الدنيا كلها مثلا ربع ايديك، اقعد عدل، نزل رجلك، مش عارف، ثبت نفسك، ما تتحركش، انت مشتتني، انا مش عارفه اركز معاك. انت كده بتقفليه، يعني هو بيبقى مفتوح نفسه يتكلم وانت بتقفليه. تمام؟ ختمتي الحوار، سويتيها. ماشي؟ لازم تكوني كأم ذكيه، اللي هو مراقبه ابنك ليل ونهار. ارفعي وشك من الموبايل، سيبي الموبايل، بصي لابنك وتأمليه رايح جاي، مشيته ازاي، حركة دماغه ازاي.
ماشي. عينيه بتبص فين، بيحب قوي يبص. كل طفل وله حركه عين، يعني في طفل بيبقى مركز عليكي يعني ماشي يركز معاكي. في طفل تاني يبقى ايه وهو بيكلمك عمال يبص كده. هي سماته، هي مش قله احترام، هي مش قله احترام، بس هي سماته ماشي. في طفل ما ينفعش يكلمك بوشه، تعرفيها دي؟ في طفل يكلمك بقفاه، يبقى حلو جدا لو كلمك بقفاه، اللي هو ايه، انت اتفاجئتي؟ لا ما تتفاجئيش، هو سماته الشخصيه كده، اللي هو ايه، ما يعرفش يكلم حد وش لوش. ناس تيجي تقول لك التوحد ومش عارف العبط ده، لا مش كده خالص، مش كده. انما هو بيبقى ايه، بيبقى اتعود على كده، او مشغول في حاجه، او عينه على حاجه تانية بس دماغه معاكي. دي بتعمل مشاكل ضخمه جدا في المدرسه. مشكله المدرسين ان هم لما اتخرجوا من كليه التربيه قطعوا كتب التربيه ورموها، كتب التربيه وعلم النفس ورموها، واحتفظوا بس اذا كانوا احتفظوا بحكايه طرق التدريس بقى وازاي ايه والمناهج، بس هم دول اللي ثابت معاهم وماسكين فيه قوي. لكن ان هم يدرسوا التلميذ بتاعهم، يعرفوا التلميذ بتاعهم الخصائص بتاعته ايه، سمات كل طفل، الفروق الفرديه بين الاطفال، لا مفيش. فبالتالي هتلاقي مهازل في المدارس، اللي هو ايه، طفل اصلا ما بيعرفش يسمع المدرس بتاعه الا وكده وشه كده وعمال يبص في حته تانية وبيبقى مركز جدا. تمام. فلا لازم ننتبه، انت كماما لازم تنتبهي للسمات الشخصيه لابنك اللي ما بتبقاش زي اي طفل تاني. هنا بتظهر في سن 6 سنين. خدي بالك الحاجات دي مهمه جدا، انت كأم لازم تكوني مركزه فيها. الام اللي عينها دايما في موبايلها، دماغها في شغلها اللي هو يعني لو هي في شغل البيت، دماغها في حتت تانية غير ابنها، مش هتلاحظ الحاجات دي، مش هتلاحظها ابدا. فدي مشكله تانية بتمنع التواصل بين الام وابنها، ماشي، اللي هو ابنها او بنتها يعني. فخدي بالك التركيز التام على يعني لما يبقى ابنك مالي عينك يعني ايه، انا مركزه معاه قوي ومشغوله بيه، عايزه اعرف الولد ده دماغه فيها ايه، او البنت دي بتحب ايه، مش انا هفرض عليها ايه، اللي هو ايه، الام شغاله دماغها شغال في حاجه واحده. ابني لازم يكون متعلم الادب، ابني لازم يسمع كلامي، ابني لازم ينفذ اوامري، ابني لازم ينفذ اوامر المدرسه، لازم يعمل الواجب، لازم انت شاغله نفسك بحاجات كتير جدا ما عدا ابنك. انت شاغله نفسك بكل حاجه في الدنيا، ايه اللي لازم يعمله ابنك، بس مش شاغله نفسك بابنك نفسه. يعني ابنك نفسه فهماني، صفاته ايه، ذكائه ايه، بيسمع ازاي، بيركز ازاي، طيب مين فيكم كأمهات تعرف عوايد ابنها في المذاكرة؟ ازاي يركز، هو صفاته الشخصية، هل هو طفل بصري بيجي بالخرائط الذهنيه ومش عارف ايه والالوان والحاجات دي، ولا هو طفل سمعي بيحفظ ويلقط بالودن، اللي هو بمجرد ما يلقط خلاص حفظ المعلومه، ولا هو طفل منطقي اللي هو ايه، لو حطيتي تحولي له الدرس اللغز يقعد يفكر كده ويقول لك ايه، يهتم. طب ابنك اهتماماته ايه؟ اهتماماته ادبيه ولا اهتماماته علميه ولا اهتماماته رياضيات وحساب وكده؟ هل انت كأم حاولتي تتوصلي لدماغ ابنك؟ حاولتي تفهمي صفاته الشخصيه، صفاته الجسمانيه، صفاته الحركيه، صفاته الانفعاليه، امتى بيزعل، امتى بيرضى، ايه اللي بيبسطه وايه اللي بيزعله؟ هل انت فكرتي في الحكايه دي قبل ما تفكري ان ابني بيعند؟ احنا كل دماغنا اني اسيطر على الولد، اني اخليه يسمع كلامي غصب عنه، اني بسرعه كده واخلص،
انما عمري ما فكرت كده ان انا اتامل ابني واعرف صفاته الشخصيه ايه. تمام. فخدي بالك العند ده هو رد فعل مش فعل، عشان تكوني فاهمه، لان ده مش سن العند، ده مش سن العند خالص، ده السن اللي بعد العند، اللي هو ايه، الطفل خلص العند في سن 3 و4 وقعد يجربه كتير قوي في ماما. لو ماما بقى امتصته وخدته بقى على الهادي وبالراحه، هتلاقيه زهق من العند وابتدى بقى ايه، يدور على حاجات تانية. بتلاقي بقى دماغه ايه، في سكه تانية خالص غير العند. امتى بقى العند يستمر مع الطفل ويمسك فيه قوي؟ ده مش سن العند، خدوا بالكم. يعني العند بيطول في المده، يعني بيخرج من المرحله اللي فيها عند يدخل في المرحله اللي ما فيهاش عند، بس العند مستمر معانا. طب مستمر ليه يا ماما؟ مستمر كرد فعل على تصرفات الامهات. مفاجاه. تمام. اللي هو ايه، انا علشان ابني ضغطت عليه كتير، فالعند بقى صفه مستمره فيه. طب هل انا اقدر اتخلص من الصفه دي؟ تقدري تتخلصي منها. اللي هو ايه، بلحق من دلوقتي، ابتدي امتصه، اسيبه يعند. ماشي، اخرك ايه؟ انت اخرك ايه اصلا في العند؟ عندت يا حبيبي؟ ها، اللي هو ايه، عارفه زي ايه، انا طفل ابنك ماشي عايز يتنطط، ماما انا طلعت في دماغي ان انا اتنطط دلوقتي الساعه 12 بالليل، تمام، فجبت له الترامبولين او هيتنطط على المرتبه وبتاع ومش عارف ايه، فضل يتنطط وانا بقى ايه، قاعده اراقبه، طالع نازل وعمال يا ابني نام عشان انا عايزه انام، نام عشان الجيران، نام عشان، لا مفيش، انا هتنطط دلوقتي. انت لو سبتيه كده للصبح هيجيلك على الساعه 3 مثلا، بعد ساعتين هيقوم مرمي على السرير في مطرحه، مش قادر يقوم اصلا، يعني نام في مطرحه. فتخيلي انت كده، خليه يعند، سيبيه يعند، اخره ايه؟ ان هو مش هيسمع كلامك، ماشي، خليه ما يسمعش كلامك، ماشي، ما انت طفيتي التلفزيون وشلت الموبايل وكل حاجه. عند، ما عملش الواجب، ان شاء الله ما عمل الواجب، اخره ايه؟ تاني يوم هيروح للمدرسه مش عامل الواجب، وبعدين ها يا ابني عندت تاني، وبعدين اخرك ايه؟ استفدت ايه بالعند؟ فهمتي قصدي؟ فهي العند رد فعل. لما بيلاقيكي بقى اتنرفزتي وخدتي خطوات فعليه نحو هذا العند، ان انت كمان بتعندي معاه، ان انت كمان بتضغطي اكتر، ده العند جميل كده العند جميل كده، انا استخدم العند عشان اغيظ ماما بس مش اكتر، لان هو ما بيستفيدش حاجه بالعند. تمام. فخدي بالك بقى، الام اللي بتقول ايه، انا عايز، هي شخصيتها قويه، اوكي، خليها تعند، خليها هي تيجي وراكي. ازاي؟ يعني مثلا انت قلت لها ايه، تعالي كلي، هي عندت وقالت طب مش هاكل دلوقتي، قلت لها براحتك يا حبيبتي، وتشيلي الاكل، بس شيلي الاكل، اللي هو هي عندت على الاكل، شيلي الاكل خلاص. ماما انا جعانه، قلت لها طب ما كان الاكل قدامك، ما كلتيش ليه؟ ماما انا جعانه دلوقتي ولازم اكل دلوقتي. علمي بقى بنتك من دلوقتي انها تخدم نفسها بنفسها، مفيش حاجه اسمها اقوم اسخن لك الاكل، الكلام ده مش موجود في سن 6 سنين. انما ايه، خدي يا حبيبتي الاكل بارد وحطيه على السفره زي ما كان محطوط وانا شلته، واقعدي كلي. ماما مفيش معلقه مغسوله، ادخلي اغسلي يا حبيبتي معلقتك بنفسك، تقدر دلوقتي. امتى اخلي بنتي او ابني اللي سنه 6 سنين يبتدي يعتمد على نفسه؟ من السن ده. ايه اللي يعرف يعمله واخليه يعمله؟ احنا قلنا في اللايف اللي فات ان ازاي اخلي ابني يعتمد على نفسه، اني اشوف الاول بيعرف يعمل الحاجه ولا ما بيعرفش يعملها. تمام. بيعرف يعملها وكل مره يعملها. طيب احيانا كده بتجيله هفه، اللي هو ايه، انا عايزه اتدلع على ماما. لازم تكون الام ذكيه جدا وتفرق ما بين الطفل اللي عنده ازمه نفسيه، ان هو محتاج حنان، محتاج حته ايه، ان انا اتدلع على ماما، انا عايزه اشوف غلاوتي عندها. هنا بتكون نابعه من حته ازمه نفسيه صغيره كده بتظهر، اللي هو ايه، مثلا لو طفل وسطاني او طفل حصلت له حته احباط كده في النص، ان هو حد ضربه او زعل قوي او اتغاظ قوي او اتقهر قوي، انت هنا ستوب. ممكن انت تبادري، تعملي مبادرات كده، اللي هو ايه، بص انا هعمل لك الحاجه دي عشان خاطرك،
عشان انت حبيبي. بص انا هغسل لك المعلقه وهقعدك وهاكلك في بقك، مع انه بيعرف ياكل في بقه. لكن هذا استثناء يا جماعه، استثناء بيدي حنان، استثناء بيدي طاقه ايجابيه، اللي هو ايه، انا عارفه ان ابني بيعمل الحاجه دي لوحده، بياكل لوحده، تمام، ابني بياكل لوحده. مش هرد على سؤال لا يعني حذاري ان حد يسالني السؤال ده، ان ابني في سن 6 سنين انا اللي باكله. لا معلش انا مش هجاوب، يعني احنا عدينا المرحله دي يا جماعه، تمام. ابني بياكل، بيمسك بيحط الطبق قدامه وبياكل. ده المفروض دلوقتي بيعمل ساندوتش لنفسه، يعني المفروض دلوقتي في السن ده بيعمل ساندوتش لنفسه. طبعا ايه اقصى حاجه ممكن اساعده فيها، ان مثلا لو سكينه ممكن افتح له العيش الفينو، تمام، يعني عشان بس خايف عليه من السكينه. انما هو يقدر يفتحه على فكره، يعني حته ان هو ايه يفتح العيش بالسكينه دي عادي جدا في سن 6 سنين، تمام. واعلمه وادربه يحط الجبنه ازاي جوه الفينو، او يحط البيض، يجيب قطعه بيض حلوه كده جميله ويقطع البيض حلقات ويرصها جوه الفينو، او يعمل مربى او نوتيلا او اي حاجه بقى اللي انت معوده عليه، تمام. بنبتدي ندربه دلوقتي ان هو يعمل لنفسه الاكل. مفيش حاجه اسمها ان انا اصحى كل يوم الصبح عشان يعني ايه، اني انا لازم ااكل ابني كل فطار غدا وعشاء، لا، لازم يساعد. اللي هو الفطار مثلا، تعالى حبيبي حضر معايا، طبعا حضر، هنعمل سندوتشات، اعمل يعني اسلق بيضه، جميل جدا الموضوع ده، اللي هو ايه بس امن، يعني ايه، رص انت البيض بقى في الحله وانا هحطها على النار واولع النار، ماشي. في امهات ممكن لو اللي هي البوتاجازات الامنه دي، اللي هي ماشي، اللي هي اشعال ذاتي والكلام ده، عادي جدا الطفل يستخدمها، تمام. علمي ابنك يتعامل مع البوتاجاز لما يكون امن، لما يكون امن الاشعال الذاتي، كل حاجه دلوقتي بقت امنه يعني، تمام. فطبعا هو يسلق بيض، طبعا ممكن يقلي بيض على فكره، بس ايه يعني بنجازف في البدايه ان احنا ندربه عليه. طاسه تيفال كده حلوه جميله وزبده ومش عارف ايه، ويلا يا حبيبي ساعد الاول. انت عايزه تدربي ابنك على اي حاجه، نمره 1 ساعد الاول مره واثنين وثلاثه واربعه لحد ما اطمن تماما. في كل مره برجع خطوه، اللي هو ايه، اللي هو في المره الاولى للطفل هو يعمل معايا حاجه وانا اعمل 4-5 حاجات. يعني مثلا هنقلي بيضه، تمام، هو يعمل حاجه واحده، يفقش البيضه مثلا، او يحط الطاسه التيفال على النار ويحط معلقه زبده او سمنه بس، تمام، وانا اكمل. طيب عمل مره مرتين، ماما انا اكسر البيض المره دي، انا اكسر البيض، تمام، اكسر يا حبيبي، بوظ مره 2 3 مش مشكله، مش مشكله. دايما التدريبات فيها هدر، اعملي حسابك على كده، التدريب فيه هدر يعني ايه، يعني في حاجات بتقع مننا، في حاجات زيك انت مثلا بتبقي واقفه مثلا بتغسلي مواعين او بتكسري بيضه، فالبيضه بتقع من ايدك، عادي جدا. يعني انت الرز بيتحرق، مش عارفه ممكن صينيه في الفرن تتنسى وتتحرق، صينيه كيكه حطيتي فيها بيكنج باودر وبتاع وطلع بايظ والصينيه هبطت. انت مسموح لك ان انت عندك هدر في البيت، اللي هو ايه، بعمل الحاجه وبتبوظ مني عادي. الطفل برضو كده مسموح له ان هو لما يتدرب يبوظ الحاجه مره واثنين وثلاثه، عادي جدا برضو. ليه؟ بدرب ابني على الاعتماد على النفس. فانت لما تيجي بتدربي نمره 1 هو الاول بيعمل خطوه وانا اعمل 4-5 خطوات. انا بنعمل مع بعض كيكه مثلا، انت هتحط مثلا الدقيق، حط لي الدقيق وانا بقلب، ماشي، او بنعمل اي حاجه قاعدين في المطبخ بنلغوص مع بعض ماشي. فانت اعملي حسابك عليه، اول مره خطوه هو خطوه، انا 4-5 خطوات، تاني مره هو خطوتين انا 3 خطوات، تالت مره هو 3 خطوات، هو يزيد بقى، هو 3 خطوات انا خطوتين، افضل اتراجع. انا بدي لابني المساحه، بديله مساحه يتعلم فيها، تمام. فانت هتقولها شخصيتها بالمنظر ده كده، ان انت بتديها الثقه في نفسها، ما تعنديش قصادها، ما تصغريش عليك على عقلها، ماشي. لما تحبي ان هي تسمع الكلام قولي لها اوكي يا حبيبتي ما تسمعيش، لما هي ما تسمعش الكلام ما تسمعيش، براحتك، وبعدين تقومي لفه انت من ناحيه التانيه تخليها تحتاج لك،
ماشي؟ يعني ما تخليهاش تسمع الكلام، بس دوري بقى على اللي بيجيبها لحد عندك. ماشي يا حبيبتي، نقفل بقى التلفزيون خساره، يعني ما خلصناش، ما لميناش اللعب وما نضفناش الارض والمكنسه ما اشتغلتش، يعني انا هنقعد هنا كده والفرافيت حوالينا وبتاع، مش هينفع، لازم ننظف الارض. تمام؟ طب يا ماما قفلنا التلفزيون ليه؟ مش هينفع نقعد والدنيا مكركبه كده. نرتب وبعدين نفتح التلفزيون. جاتلك ولا ما جاتلكيش؟ هتلاقيها جاتلك بالادب والذوق ومن غير زعيق ولا ضرب ولا عند ولا اي حاجه خالص. تمام؟